لا والف ولا. الخسارة ديال المنتخب الوطني المغربي لاقل من 17 سنة ضد المنتخب الياباني، خسارة والله العظيم اما تقبلناها. الخسارة ديال هاد الوليدات، وليدات ديال نبيل باها. هاد الدراري هادو هما اللي جابوا كاس افريقيا للمغرب لاقل من 17 سنة. اكيد انهم راه ما كاينينش كاملين، ولكن هاد الخسارة هذه في اول مباراة ما تقبلناهاش. ما درنا والو في هذا الماتش، اللاعبين ما داروا والو، اللاعبين كانوا مخلوعين وتائهين في الملعب. هذا ماشي هو المنتخب الوطني المغربي اللي كنعرفو ديال قل من 17 سنة. ف سي نبيل باها المدرب، راجع الاوراق ديالك. غتشوف المغاربة شنو غيقولوا لك، راجع الاوراق ديالك. الماتش الجاي غيكون ضد البرتغال، ان شاء الله نربحوهم او نتعادلوا. غنثقوا فيهم، ما نضحكوش عليهم، نكبروا بهم. باقي عندهم جوج مباريات، يقدروا يتاهلوا ثانيين او ثالثين ان شاء الله بحول الله. المهم هو مواصلة المسيرة ان شاء الله.